اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبالف صحة وعافيه يا ربي. نتمنىكم تكونوا بخير البنات. اليوم جيت بغيت نتشارك معكم التحضيرات او التقضيه اللي خديت العيد الكبير. بالنسبة للبنات خديت العطريه، شوية د البرقوق، شوية د الزبيب. المهم غادي نتشارك معكم كلشي. بالنسبة لهاد الشيء البنات، العطريه والميكا تقريبا 100، خلصت فيهم 138 درهم. Alors اول حاجة خديت هي الميكا. عرفتوا هذه البنات اللي كتكون هكا، كتكون زجاجيه، كتبين مزيان. Voilà، خديت في الاولى البنات هي دايرة 40 درهم، خديت نص كيلو وبانت ليا ما غاديش تكفاني وانا نزيد ربعه. Donc هنا عندي كيلو لاروب ب 30 درهم. خديت البنات نص كيلو ديال الثومه، هذه لقيتها ب 35 درهم الكيلو. خديت نص كيلو، صراحة ندمت علاش ما خديتش كيلو كامل، mais bon خديت دابا نص كيلو باش نقضي، وان شاء الله مورا العيد نزيد. خديت البنات الملحة، déjà عندي الملحة ديال الطياب، هذه خديتها البنات غير على قبل القديد، بغيت نجربو ان شاء الله هذا العام، ما عمرني ما درتو، ان شاء الله يكون هذا اول عام. هنا هذه تحميره fumée، بلاتي نتاكد ما دارهاش، لا كاينه. هذه البنات تحميره fumée، خديت منها 10 دراهم. خديت نص رابعه ديال الخرقوم. هنا هذا خديت 10 دراهم ديال القزبر. Voilà، هنا خديت نص رابعه ديال الابزار. خديت 5 دراهم ديال القرفه، 5 دراهم ديال القرفه عواد. خديت alors هادي المروزيه، 10 دراهم ديال المروزيه. خديت نص رابعه ديال سكينجبير. هنا نص رابعه ديال الكمون، وخديت نص رابعه ديال التحميره. هذه البنات هذيك التحميره الميدمه كتجي زوينة، هذه كتعجبني احسن من الاخرى. وخديت باكية ديال الملحة وحده اخرى، راكم عارفين البنات في العيد تنحتاجوا الملحة بزاف. Voilà، خديت البنات هنا 5 دراهم ديال الزعتر و5 دراهم ديال اليازير، وخديت 5 دراهم ديال العكر الفاسي، بغيتو على قبل واحد الوصفة. وخديت 5 دراهم ديال la camomille اللي هي البابونج. هاد الوصفة بالضبط ديال البابونج البنات، انا حينتاش شعري شهب وبنياتي حتى هما، كندير واحد الوصفة باش كنحافظ على اللون. ان شاء الله منين نصايبها غادي نتشاركها معكم، هي وهذيك الوصفة اللي بغيت فيها العكر الفاسي. المهم انا غادي نحيد هادشي ونوريكم شنو خديت اخر. وهنا البنات خديت نص كيلو ديال البرقوق، ها هما في مرجان دايرين ليه 70 درهم. خديت نص كيلو بتقريبا 38 درهم، صراحة بان ليا مزيان. واللي خلاني ناخذ البنات من مرجان هو كما كنت قلت لكم في واحد الفيديو سابق، ان حنا في العيد في الشركة اللي خدامين فيها، لا اللي خدامه فيها انا ولا الشركة اللي فيها راجلي، كيعطيونا les bons d'achat. Donc انا العطريه هي اللي كان غرضي بها تكون جديدة، وراكم عارفين واخا مازال عندي العطريه ديال كل نهار، غادي ان شاء الله نغسل القراعي ونجمعها، وغادي ندير العطريه جديدة والاخرى نديرها في الفريغو. راكم عارفين ضروري ما تنبغيو هكا شي حاجة اللي تكون جديدة ونفرحوا حتى حنا بالعيد. وبالنسبة les bons d'achat خديت به داكشي الاخر اللي خاصني، ما بغيتش هكا، بغيت يبقى عندي الكاش حسن. Donc هنا البنات كما قلت لكم نص كيلو 550 غرام ب 38 درهم، وصراحة برقوق زوين. ها نتوما البنات، وخديت تقريبا هنا واحد 220 غرام ديال الزبيب ب 15 درهم ونص. المهم انا هاد الزبيب خديته غير على قبل المروزيه. خديت البنات الطحينه، هادي دايرة 34 درهم. هادي البنات كنبغي نديرها في الحمص، كنبغي نديرها في بابا غنوج، وحتى فاش كندير الشاورما كتجي زوينة الصراحة. ان شاء الله فاش ندير تحضيرات رمضان ها نتوما شوفوا البنات، منين ندير تحضيرات ديال العيد غادي نتشاركها معكم في هاد اليومين ان شاء الله. وهنا البنات خديت les packs ديال المناضه، خديت هذا ديال كوكا داير 28 درهم فيه 4 ايترو. صراحة حنا كتجينا كوكا هي احسن مناضه. وخدينا هاد ال pack حتى هو. راه فيه 4 ايترو، كتجي فيه كوكا ايترو، هاواي اناناس وهاواي عادية وسبرايت. voilà حتى هو البنات هذا داير 28 درهم. وشكون في حالي البنات اللي في العيد الكبير ضروري ما كدير هكا حليوات الباروك ديال العيد. غادي ندير الصراحة جوج شكيلات، غادي ندير ريشبوند واحد الشكيل شفتو عند واحد الاخت اول مرة الصراحة غادي نجربو ونتشاركوا معكم bien sûr. هذا الفيديو غنزلو لكم النهار اليوم، وغادي نصايب الحلوة في نفس النهار، نحط لكم الفيديو ان شاء الله غدا. كيف ما قلت لكم البنات بغيت نحاول نولي هكا plus active في يوتيوب، ان شاء الله ربي يقدرني. alors اول حاجة خديتها للحلوه هي هاد l'arôme ديال الفرامبواز. كنت صراحة بغيت ديال ال fraise وما لقيتوش، déjà خدمت به صايبت به الريب. وهنا خديت هاد الجليكوز، خديت nappage، هاد وقيله كيديروا 7 دراهم الوحدة. خديت شكلاط بيض كالا لهذيك الحليوه اللي قلت لكم غادي ندير voilà. خديت هنا البنات 20 درهم ديال اللوز concassé باش نزوق الحليوه اللي قلت لكم. و خديت هاد الطابع اللي كيكونوا دايرين، ما لقيتش عندها واحد، لقيت عندها هادو فيهم 6 ب7 دراهم، ب8 دراهم. هادو البنات قلت نصايب بها الحلوة en même temps نهار نبغي نصايب les donuts ولا شي حاجة للبنات البناتي يكونوا عندي. voilà وخديت نص كيلو، انا voilà نص كيلو ديال الكوك ميدم، هذا على قبال ريشبوند. déjà عندي ال confiture، عندي كلشي، donc خديت الكوك. بالنسبة للحلوه البنات، غير المقادير ديال الحلوة في 96 درهم، وزدت ليها 20 درهم ديال اللوز، هي 116 درهم. العطريه كما قلت لكم 138 درهم هي الميكا. voilà البنات، donc انا دابا غادي نجمع هادشي، باقي عندي خصني نمسح la plaque، نمسح هذا المقراج اللي عندي فوق la plaque وداكشي. وان شاء الله باذن الله غادي نتشارك معكم الحليوات اللي غادي نصايب والتحضيرات اللي غادي ندير. ونسيت البنات هنا ما تشاركتش معكم هاد البلاطو ديال البيض، لقيتو في مرجان داير 22 درهم، والصراحة فاش جبتو البيض ديالو ما بيهش. مهم 22 درهم خديت معايا بلاطو باش نصايب الحلوة وهكا يبقى عندي حتى في العيد. voilà البنات، كانت هذا هو la vidéo ديال المشتريات اللي خديت العيد الاضحى. وان شاء الله غادي فاش نجيب الخضرة وداكشي راه غادي نتقاسم معكم كلشي.